أعوذ بالله، شنو؟ احكي مع امك، قول لها راني. وين قلت لك امبارح بدلت؟ اسمح لي. كيف ال score بتاعك انت اللي حتى برا. وهذه اول مرة معناها نترشح ال Jeux Olympiques، هي اللي هي ريو 2016. ان شاء الله حاط روحي معناها باش نعمل ترتيب مشرف، على خاطر اللي باش نلعب لهم الكل déjà في les compétitions لعبناهم السنة وعمناول، لعبت لهم معناها في ميزاني كل les champions olympiques، les champions du monde، وربحتهم. ان شاء الله نشرفوا بلادي معناها ونعمل ترتيب مشرف. انا الثامن توا في الاولمبيك، نحب نطلع السابع، واللي قبلي معناها فايتني ب 30 points. لازم نلعب trois compétitions اخرين، معناها هذا زيد باش نزيدوا ال programme تاعنا، نلعب trois compétitions، لازمني نخلط عليه في ال points نفوتو. كي نفوتو نولي انا septième في ال ranking، هكاك تولي معناها اللعبة باهيه لينا معناها. أسامة حظوظه وافرة، كان يخدم على روحه وهو عنده الجرينتا و motivé على الاخر، يحب يجيب ميدالية. ان شاء الله نخدموا على روحنا بالقدا، وان شاء الله نشرفوا تونس، وعلاش لا ما نجيبوش ميدالية، تكون ميدالية يعني اول ميدالية تقريبا رياضي يتدرب في تونس مع مدرب تونسي، يعني صنع تونسي 100%، صنع تونسي. خذينا من les compétitions اللي فاتوا شنو الحاجات اللي points faibles نتاعنا، كيما مثلا physiquement نبدا نزيدو نقويو شويه، شوية force، نعملوا شوية vitesse، معناها هكاك توا، خاطر كل شيء عندي معناها مخادمين عليهم. توا juste نحبوا ما نخليو حتى شيء ناقص، كل شيء نزيدوه، كل شيء نعملوا له نتطوروا فيه خير.